السلام عليكم، اهلا بيكم. في الدرس اللي فات عرفنا ازاي نفتح ملف جديد وازاي نعدل السيتنج والاعدادات بعد ما فتحنا الملف. طبعا بطبيعة الحال الخطوة اللي بعد كده ان انا عايز احفظ الملف ده او اسيفه عندي على الجهاز عشان ابتدي اقدر اشتغل عليه واديله اسم واديله مكان عندي في الجهاز. طيب ازاي اعمل حفظ في برنامج الانزاين؟ طبعا بروح هنا كعادة برامج ادوبي او جميع البرامج تقريبا، هتفتح فايل هتلاقي عندك هنا سيف، وعندي سيف از وعندي سيف كوبي. ايه الفرق ما بينهم؟ هنشوف دلوقتي. اول حاجه سيف، لو انت بتحفظ الملف طبعا لاول مره وعملت عليه تعديل، فاول ما تضغط سيف هنا هيبتدي يفتح لك البانل دي، لان انا لاول مره احفظه على الجهاز او اديله مكان على الجهاز عندي، فبالتالي بيقول لك عايز تحفظ الملف ده باسم ايه، فبتكتب هنا الاسم اللي انت عايزه، وليكن انا هسميه AA1. وهنا طبعا مكان الجهاز هتحفظه فين دي حاجه ترجع لك انت، هنحطه على الديسكتوب. وهنا عندي الفورمات او الامتدادات بتاع البرنامج. لو فتحت كده هلاقي عندي البرنامج بيتيح لي 3 امتدادات. اول حاجه انديزاين CC 2018 دوكيومنت، وCC 2018 تمبلت، وانديزاين CS4 اور ليتر IDML. ايه الفرق ما بين الثلاثه دول؟ طبعا اول حاجه كلمه CC 2018 دي بتدل على رقم الاصدار اللي موجود عندك. بما اني مسطب اصدار 2018 فبيظهر هنا، لو انت عندك اصدار مختلف فهيظهر هنا عندك رقم الاصدار. الدوكيومنت هنا ده الملف الطبيعي الديفولت بتاع الانديزاين. في نسخ الويندوز او في الاصدارات الاقدم اعتقد هتلاقي مكتوب جنب الدوكيومنت هنا بين قوسين كده INDD. INDD ده الامتداد او الاكستنشن بتاع برنامج الانديزاين، زي بالظبط الاستريتور امتداده AI، زي الفوتوشوب امتداده BSD، فالانديزاين امتداده INDD اللي هو اول واحد اللي هو دوكيومنت. ده الديفولت بتاع البرنامج، يبقى انت كده بتسيفه على الانديزاين بحيث ان انت هتعدل عليه في اي وقت تفتحه وتعدل عليه، والامتداد ده ما يقدرش يفتحه اي برنامج غير برنامج الانديزاين. فبالتالي انا هختار هنا الانديزاين ده دوكيومنت، واقول له بعد ما حفظت الاسم والمكان اقول له سيف. بالتالي دلوقتي الملف بتاعي اتحفظ زي ما انتم شايفين، وخد رقم او الاسم بتاعه AA1، وامتداده زي ما احنا شايفين INDD. معنى كده ان ده امتداد الانديزاين. طبعا بتبتدي تشتغل عادي جدا وتعمل اللي انت عايزه وتحط التكست بتاعك وتحط النصوص وتشتغل عادي في الملف بتاعك. وفي اي وقت طبعا حبيت تحفظ اللي انت بتعمله ده هتضغط كنترول اس او كوماند اس للماك، او هتروح في قائمة فايل وهعمل سيف. في الحالة دي طبعا ما سألنيش انت عايز تسيفه فين، لاني بالفعل قبل كده انا اديته اسم واديته مكان، فبالتالي اي حاجة هيحصل حفظ هيحفظ في نفس المكان ونفس الاسم اللي انا حفظت بيه. طيب نيجي للحاجة التانية اللي هي سيف از. السيف از طبعا يبقى انا هنا هعمل حفظ باسم او نسخة اخرى، يعني بقول له سيب لي النسخة دي زي ما هي واحفظ لي نسخة تانية سواء في مكان تاني او باسم تاني. يعني لو عملت سيف از بالمنظر ده فهيطلع لي تاني الدايلوج بوكس اللي عندي ده بيقول لي انت عايز تسمي ايه وعايز تحفظه فين، فممكن اسميه باسم تاني واحفظه في مكان تاني، وليك برضه حرية اختيار ان انت تخليه تمبلت او IDML، وهنشرحهم برضو دلوقتي مع بعض. فده الفرق ما بين السيف والسيف از. طيب نيجي للاخر حاجه اللي هي سيفا كوبي. ايه السيفا كوبي دي؟ سيفا كوبي هو امر بسيط جدا جدا وفي ناس كده ما بتستخدموش، ولكنه مهم قوي قوي قوي، وفي بعض الناس قابلتها مشاكل مع الحركه دي بالذات، وممكن ان هي تسبب لك ازعاج لو انت ما عرفتش تحلها. بمعنى ايه؟ سيفا كوبي ان انا دلوقتي شغال بالشكل ده وعملت هنا حاجة زي كده وغيرت الملف بتاعي بالمنظر ده. حلو. لو انا جيت فرضا ان انا اخترت سيف فهيسيف لي على الملف اللي انا فاتحه، لو جيت عملت سيف از فهيعمل لي نسخة تانية، وليكن تعالى نسمي دي مثلا رقم 2. حلو. واقول له سيف. المح هنا اللي حصل فوق ايه؟ ان هو هنا اختار او عمل الامتداد الجديد او الاسم الجديد اللي هو AA2. جميل. فمعنى كده ان انا اي حاجة هشتغلها دلوقتي هتحصل على ايه؟ على 2. لا انا عايزه يعمل لي نسخة تانية وفي نفس الوقت يسيب لي النسخة الاولانية اللي هي كانت رقمها 1 زي ما هي، انا عايز اكمل شغل عليها مش عايز اتعطل. في اللحظة دي يبقى انت هترجع الامر اللي هو سيفا كوبي. سيفا كوبي يعني انت بتقول له اعمل لي نسخة تانية، يعني بص لو جينا سمينا دي رقم 3 اهو وقلت له سيف، بص هنا اللي حصل ايه. من المفترض والطبيعي لو انا اخترت سيف از كان هيعمل لي 3، ولكن ساب لي 2 زي ما هي اللي انا شغال عليها، وعمل لي نسخة 3 خالص على الديسكتوب بالاسم اللي انا اخترته. روح بقى خدها ابعتها ايميل انقلها في ملف تاني
يبقى انا كده حافظت على النسخه بتاعتي زي ما هي. ولو انت متلخبط في الحته دي قوي، تعالى معلش نروح للاستريتور هفهمها لك اكتر في الاستريتور لانها هتوضح اكتر عندك. المشكله دي كانت بتقابل ناس كتيره جدا وحلها بسيط قوي. انت دلوقتي شغال على نسخه الاسم ده امتداده اي اي زي ما انتم شايفين، انا عندي الامتداد هنا اي اي يعني ملف الستريتور. جه العميل كلمني وانا شغال في اللحظه دي وعايز ابعت له نسخه وليكن نسخه PDF او EBS عشان يراجعها، تمام؟ فانت عايز تبعت له نسخه بسرعه عشان العميل يراجعها. لو انا جيت عملت كده كنا طبيعي ان احنا بنعمل سيف از عشان احافظ على النسخه بتاعتي الاصليه زي ما هي. طبعا عشان ابعتها للعميل فانا هبعتها له ملف PDF، اكيد مش هيبقى ملف الستريتور، فانا هسيفها زي ما هي او سيبها 2 زي ما هي. وتعالى هنا اختار لي PDF، حلو، وروح اختار مكان الحفظ وليكن على الديسكتوب، ودلوقتي اعمل له سيف. ركز هنا معايا في الجزء ده. بعد ما اعمل سيف اللي حصل دلوقتي لو تلاحظ الملف كان عندي في الاول AI، دلوقتي هو عمل لي نسخه وفتحها لي بالفعل. كل ده في لحظات، انا لحقت اشوف كل ده وخلاها لي اللي هي PDF. فبالتالي انا كنت بتلخبط في الجزء ده وبعمل ايه؟ ان انا هقعد شغال على الملف ده وفي اعتقادي ان ده ملف AI اللي انا شغال عليه من ساعه ما اشتغلت وفتحت الملف اللي انا مسيفه عندي على الديسكتوب. وبعد ما اخلص اكيد هروح امسح ملف PDF اللي انا خلاص بعته للعميل، وتيجي تتفاجئ اما تفتح ملف AI بتاعك الاصلي ان لا، كل التغييرات والتعديلات اللي انت عملتها، حركت حاجه، غيرت تكست، غيرت نصوص، اي حاجه، كل ده حصل ايه؟ حصل في ملف PDF اللي انت ممكن تكون اوريدي مسحته. فهنا بيحصل الخطأ. فهنا انسب حاجه في الموضوع ده ان انا اعمل ايه؟ ان انا اجي اعمل سيف ا كوبي. فسيف ا كوبي هيعمل لي نسخه لوحدها خالص PDF او اي امتداد انت هتختاره، وهيفضل سايب لك ملف AI بتاعك هنا زي ما هو انت شغال عليه. فده الفرق ما بين السيف وسيف از والسيف ا كوبي. اتمنى تكون الحته دي وضحت بالنسبه لكم. عندي هنا امر اخير اللي هو ريفيرت. ريفيرت يعني بيرجع لي التصميم بتاعي او الملف بتاعي حسب ما انا فتحته، يعني او اخر مره انا عملت فيها سيف. يعني انا دلوقتي عملت سيف وقعدت اشتغلت كتير حوالي ساعه نص ساعه، واكتشفت ان انا عايز ارجع لاصل الملف ساعه ما اتفتح او وقت ما انا اخر مره عملت فيها سيف. فالطبيعي بدل ما كنت اقعد ارجع اندو كنترول زد كنترول زد كنترول زد وممكن تكون خطوات كتيره، فانا هختار هنا ريفيرت. ريفيرت هيطلع لي الرساله دي يقول لي خلي بالك انا دلوقتي هعمل لك ريفيرت لاخر مره انت عملت فيها حفظ للملف لاست سيف فيرجن، هعمل لك اخر حاجه، فكل اللي فات ده هلغيه. فهنا لو قلت له ريفيرت هيرجع لي كل حاجه زي ما هي، فاي تعديلات انا عملها هيرجع زي ما هي. خلي بالك من التحذيرات اللي بتطلع لك دي لانها مهمه، في ناس بتتجاهلها وتعمل اوكي على طول وبتسبب لها مشكله فيما بعد. طيب ده بالنسبه لموضوع السيف از والسيف. وقلنا ان انا دلوقتي لو عندي حاجه امتدادها اي ان دي دي. طيب ايه التمبلت وايه الاي دي ام ال؟ خليني اشرح لك على ملف اتنشأ بالفعل عشان تفهم قصدي اكتر. لو انا عندي حاجه زي كده بالنسبه لي جميل، دلوقتي انا عايز احفظ الملف ده تمبلت. تمبلت يعني ايه؟ تمبلت يعني قالب، ان انا بقول للبرنامج وبجبره ان هو لو انا حفظت لك الملف ده تمبلت اوعى تغير فيه، يعني مهما عملت لك حفظ ما تحفظش فيه، ده سيبهولي ثابت زي ما هو وروح اعمل نسخه تانية حفظ عليها. طيب ده هينفعني في ايه وهيفيدني في ايه؟ فرضا انا عندي مجموعه صفحات زي دي او الملف بتاعي بالمنظر ده وعايز ابعته لشخص تاني عشان يشتغل عليه او يكمل عليه شغل، ولكن ياخد نفس الاعدادات دي، يعني يفتح الملف ياخد نفس الهوامش نفس كل شيء. فانا لو جيت هنا وسيفت ده سيف از وقلت له خليهولي على الديسكتوب واحفظه لي المره دي تمبلت، اوكي، خليني بس اعمل ملف جديد او فولدر جديد عشان في الاخر اوريكم شكل الايقونه المختلفه ما بين التمبلت وما بين الاي دي ام ال وما بين السيف العادي. افترض ان انا هسمي الفولدر ده سيف واقول له كرييت، واجي هنا اختار ان دي تمبلت، جميل، واقول له سيف. يبقى انا دلوقتي سيفت الملف ده على شكل تمبلت وبعت الملف ده لاي شخص تاني عشان يشتغل عليه ويكمل تصميم الصفحات بتاعتي، ولكن مش عايزه يغير في الملف ده. وممكن برضو الحته دي تنفعك انت شخصيا لو انت شغال لوحدك محدش شغال معاك. اوقات كتيره بنفتح الملف عشان ناخد منه فونت، عشان ناخد منه لون، عشان ناخد منه صوره، وبننسى وبنعمل سيف واكتشف ان انا سيفت على الملف الاصلي. لا انا مش عايز كده. فبالتالي هنفترض ان انا بعت الملف ده لحد وهو مسح كل ده، انا عايزه بس ياخد ايه؟ ياخد نفس مقاس السايز، ياخد الجايد اللي تحت ويشتغل على نفس التقسيمه دي ونفس الهوامش.
فبالتالي يبتدي بقى يحط شغله الجديد. فهو بعد ما عمل ديليت ولو حب عمل سيف يبقى هو كده بوظ لي اصل الملف بتاعي. فتعالوا في اللحظه دي لو هو جه عمل سيف بعد ما خلص شغل، فبالتالي البرنامج هيطلع له الرساله دي ويقول له لا احفظ في مكان تاني باسم تاني. اصبح ان انا دلوقتي حافظت على التمبلت بتاعي الاصلي زي ما هو، محدش يقدر يلعب فيه، محدش يقدر يغيره سواء انا او غيري، لان انا اوقات بنسى وبعمل حفظ دايما ايدي على الكنترول اس وبحفظ. فهنا انا ضمنت ان التمبلت ده يفضل على طول ثابت زي ما هو كده مش هيتغير. كل ما يعمل سيف هيفتح لي بانل جديده يقول لي لا سيف في مكان تاني. فدي الفرق ما بين التمبلت. طيب ايه الفرق؟ نيجي للحاجه الثانيه. يبقى كده انا عرفت الدوكيومنت والتمبلت. نيجي لاخر حاجه اللي هي اي دي ام ال. اي دي ام ال معناها ان هو بيقول لك لو تلاحظ الاصدارات دي كلها 2018 وهنا مكتوب سي اس 4. معنى كده ان انت وارد جدا ان انت تكون شغال على ملف باصدار حديث، برنامج اصدار حديث زي 2018، وهتبعت الملف ده للمطبعه او لصديق، او عايز تكمل الشغل عندك في البيت وجهاز البيت عندك فيه اصدارات قديمه، فعايز تحفظ الملف باصدار قديم بحيث انه يقدر يفتحه، لان الانديزاين بيفتح فقط على الملفات او الاصدار اللي انت صممت عليه. يعني انا صممت الملف ده على 2018، معنى كده ان هو لازم يتفتح على 2018. لا انا عايز ابعته في مكان تاني والمكان ده ما عندوش الاصدار ده الجديد، فبالتالي اما اجي احفظه بامتداد اقل اللي هو CS4 اور ليتر IDML. IDML معناه ان انا بقول له احفظ لي الملف ده على اصدار يقدر يفتح على اصدار قديم. في الحاله دي هحفظه في نفس المكان. خليني اقول له هنا على الديسكتوب برضه في السيف واقول له سيف حفظه لي. ولكن خلي بالك الاي دي ام ال مش دايما بيشتغل كويس لو انت عندك حاجات حديثه قوي. بمعنى ايه؟ هو هيفتح اوريدي مفيش مشكله، ولكن في حاجات ما كانتش موجوده في برنامج او في اصدار سي اس 4 وموجوده في سي اس 2018، فمعنى كده ان هي مش هتشتغل لو انت فتحته على سي اس 4. زي ايه؟ زي ايه الحاجات دي؟ عندي مثلا هنا لو انا عملت كده، انا عندي هنفترض ان ده عندي بروشور. خليني امسك صفحه 7 وامسحها. يبقى انا دلوقتي عندي، خليني برضو امسح هنا كده، هنفترض ان انا عندي 3 صفحات زي دول جنب بعض كده، حلو، وعايز اعملهم مثلا دول بروشور، هيبقى بروشور 3 طاية. فلو جيت هنا قلت الصفحه رقم 2 خليها هنا، وتعالى الصفحه 3 خليها هنا معايا، يبقى انا عندي كام بروشور؟ 3 صفحات بالمنظر اللي عندي ده، 3 طاية بالمنظر ده كده. طيب جميل، خليني امسح دول، انا مش محتاجهم دلوقتي، انا عندي حاجه بالشكل ده. ولكن فرضا ان انا عندي صفحه من ضمن الصفحات دي مساحتها اقل من باقي الصفحات. بمعنى ايه؟ دايما خلي بالك في موضوع السلكت. انا هنا كنت عامل سلكت على 3 صفحات، لا انا عايز اعمل الصفحه دي بس، واجي هنا في الامر ده. طبعا كل ده هنشرحه فيما بعد، بس انا عايز اوريك الفكره بس، ان انا عايز اعمل كده واجي على الصفحه دي لوحدها واقللها. هو طبعا بيقلل لي الصفحه اللي في النص. خليني اعمل سلكت على دي واجي هنا واقلل الصفحه دي بس. ملاحظين ايه اللي بيحصل؟ الصفحه دي بتقل لوحدها زي ما انتم شايفين، فاصبح ان انا عندي حاجه بالشكل ده. ايه اللي انتوا تلاحظوه هنا؟ انا ملاحظ ان انت عندك هنا دول 3 صفحات، الصفحه دي صغيره عن باقي الصفحات دي، فالامر ده لا يدعمه الاصدار اللي هو CS4. فبالتالي لو انا حفظت بالامتداد اللي احنا قلنا عليه من شويه اللي هو IDML اللي هو ده، فبالتالي وقت ما تيجي تفتح مش هتلاقي الكلام ده، هتلاقيه رجع لك جميع الصفحات كلها بنفس السايز بتاعك. قليل لما تتعرض لحاجه زي كده، ولكن بيكون الحل الامثل زي ما قلنا لو انت عايز تفتح على اصدارات اقل اللي هو تختار الاي دي ام ال. طيب نيجي لموضوع الاكسبورت. انا هنا لما جيت فتحت قائمه فايل وعملت سيف او سيف از، لقيت هنا عندي بس 3 اختيارات اللي هو كلها خاصه بالانديزاين. طب انا بقى عايز اصدر حاجات تانية زي الجيبك، الجي بي جي، البي دي اف، الاي بي اس، الاصدارات التانية ازاي الجا لها؟ بيقول لك هنا الامر ده طبعا مش هتلاقيه في السيف ولا في السيف از ولا في السيف كوبي. ده هنا عندك حاجه اسمها اكسبورت. هنا عندك هتلاقي طبعا موضوع الاكسبورت ان انت هنا متاح لك اصدارات او فورمات كتيره زي البي دي اف انتراكتيف، البي دي اف برنت، الاي بي اس، الاي بوب، والاتش ام ال، والجي بي جي، والبي ان جي، وهكذا. وكل ده ان شاء الله هنشرحه في الدروس الجايه، كل حاجه حسب موضوعها. حاجه اخيره عايز اقول لك عليها، لو جيت طبعا عملت سيف هنا واخترت وليكن مثلا البي دي اف برنت وعملت سيف وجيت عملت اكسبورت، برنامج الانديزاين لو لاحظت فوق هنا شايفين دي الشرط دي، معنى كده ان هو دلوقتي جاري عمليه التصدير. ولكن ميزته ان انت تقدر تشتغل عادي جدا وانت شغال وهو بيصدر، مش زي بقيه البرامج التانية بيطلع لك بانل هنا في النص بيقول لك ان دلوقتي انا بعمل حفظ او بعمل سيف. لا،
تقدر تشتغل عادي جدا جدا وهو في الخلفيه ورا بيصدر بدون مشاكل. اول ما الشريط انتهى عندي من هنا فهمت ان هو كده خلاص خلص تصدير. تعالوا نشوف مع بعض دلوقتي. ده الفولدر اللي انا سجلته وسميته باسم سيف، ودي شكل الملفات بتاعتي. طبعا الملف ده مالكش دعوه بيه، ده ملف بس طول ما البرنامج مفتوح، الملف بتاعي مفتوح على برنامج الانديزاين، هيبقى الملف ده ظاهر عندك بالشكل ده. لو انا رحت قفلت الملف اللي انا شغال عليه، خليني اقفله دون سيف، وجيت قفلته هنا وعملت دونت سيف وروحت تاني للفايل، لان الملف بتاعي اختفى. فمعنى كده الملف اللي بيبقى ظاهر قدامك اللي اسمه لوك ده بس نسخه زي كده اوتو سيف بيحصل طول ما البرنامج معاك شغال والملف انت فاتحه. طيب دي شكل الثلاث امتدادات بتوع البرنامج عندي. ده الامتداد اللي هو IDML، مكتوب عليه طبعا IDML وباين جدا. ده معناه كده ان الملف ده قابل ان هو يشتغل او يفتح على الاصدارات القديمه. عندي الامتداد الثاني اللي هو INDD، مكتوب طبعا هنا عندك INDD، معناه ان البرنامج ده السيف الديفولت بتاع برنامج الانديزاين. بعدين عندي الملف ده اللي هو INDT، ده معناه ان ده التمبلت بتاعي. بعرفه منين؟ يا اما بتعرفه من الشكل، طبعا الايقونات واضحه جدا ان الثلاثه مختلفين عن بعض. خليني اعمل لكم كده عشان تشوفوا اكتر. هنا واضح جدا شكل الايقونه مختلف عن التاني، وواضح كمان الامتداد بتاعه باين عندي جدا اهو .INDD ودوت IDML ودوت INDT. فدي الثلاث امتدادات المختلفة بتاع برنامج الانديزاين، تقدر ان انت تفرقهم بسهولة جدا. بكده يكون درسنا النهاردة انتهى، اتمنى تكونوا استفدتوا منه. انتظروني ان شاء الله في دروس قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.